السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة منوعات جزائرية ديزاد. ان شاء الله تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. نصلي على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. لايك للفيديو واشتراك في القناة اذا عجبكم المحتوى، ونروح نشوفوا مع بعضنا موديلات في الذهب. نشوفوا موديلات في الذهب، نشوفوا التصاميم من الماركات العالمية واش راهم يسمونا في الآونة الأخيرة. نشوفوا أسعار الذهب في بداية العام الجديد من سنة 2026. هذا الفيديو للمهتمين بالذهب، أسعار الذهب، يعني أي وحدة حابة تشري ولا أي حابة تشوف آخر الموديلات، تشوف واش كاين جديد، واش كاين tendance في الذهب، وشني هما الماركات العالمية، وشني هما التصاميم العصرية لسنة 2026. هذا الفيديو للمهتمين، أكيد راح تستفادوا لأنه فيه موديلات بزاف، فيه تشكيلات متنوعة من موديلات في الذهب، وفيه ثاني الاسعار تاعهم، هكذا باه نستفادوا اكثر، نشوفوا الموديلات ونشوفوا الذهب. يعني اي وحده حابة تشري ولا اي وحده حابة تشوف ولا اي وحده عندها صوارد وحابة تنفيستي في الذهب، هذا الفيديو راح يفيدك. راح تشوفي الموديلات مع الاسعار تاعهم. نشوفوا السعر ثاني مهم، يعني نشوفوا الموديل بالسعر هكذا باه نستفادوا اكثر. في الآونة الأخيرة يعني ماركات عالمية راها تصمم تصاميم عصرية فخمة وأنيقة. نشوفوا أيضا الذهب المحلي تاعنا ما شاء الله تصاميم فخمة وعصرية وأنيقة. الفيديو هذا فيه تشكيلة متنوعة، فيه plusieurs modèles، يعني فيه موديلات متنوعة مع الأسعار تاعهم، وثاني فيه أسعار الذهب، أسعار الذهب هكذا نستفادوا أكثر. الموديلات اللي بزاف tendance، الموديلات اللي راهم جدد. الذهب في سنة 2026 ولا مع بداية العام الجديد سنة 2026 نشوفوه باللي راهو غير يزيد برك، من كان 27 مية لغرام دوكا راهو 28 مية لغرام، 29 مية لغرام. هذا المحلي 18 carats. اما المستورد راهو من 3 ملايين و200 حتى 3 ملايين و400. voilà، و bien sûr حتى ال local تاعنا ويختلف في ال prix من 2,8 ملايين حتى 2,9 ملايين على حساب la finition، على حساب les matières اللي راهم يخدموا بها الذهب. لكن الاكيد انه المحلي ايضا تاعنا ال local الجزائري فيه تصاميم عصرية انيقه، la finition ما شاء الله، ثاني les matières ثاني ما شاء الله. هذا الفيديو فيه plusieurs modèles نقدروا نشوفوهم مع بعضنا مع الاسعار تاعهم، هكذا باه نديو idée كي نحبوا نشريو ولا عندنا صوارد ونحبوا ننفيستيو في الذهب، نديو فكرة على الاسعار، واش كاين ثاني موديلات، واش كاين tendance، واش راهو يتلبس. كاين plusieurs modèles هنا، موديلات les bracelets هذو اللي راهم tendance بزاف، هذو يتلبسوا soit chaque jour، يتلبسوا في الخرجه ولا sinon نلبسوهم في الافراح، المناسبات، ولا هكذا les soirées. هادو موديلات بزاف باهيين، نشوفوا بزاف يحبوا يلبسوهم. هذا الفيديو فيه موديلات بزاف. ان شاء الله راح يفيدكم وان شاء الله راح يعجبكم. يعني لاي وحده مهتمة بالذهب ومهتمه باسعار الذهب، هذا الفيديو اكيد راح تستفادي منه. موديلات في les bagues، شوفوا هذا ثاني راهم tendance، les modèles هذو تاع les bagues، يقولوا لهم يقولوا له خاتم العقدة. ما تنسونيش من دعمكم للقناة، فضلا لايك للفيديو واشتراك في القناة اذا عجبكم المحتوى. اكيد هكذا نبقاو على تواصل ونشوفوا دايما جديد، نشوفوا دايما ال tendance، نشوفوا يعني دائما نشوفوا تشكيلات متنوعة، سواء موديلات في الذهب، نشوفوا موديلات في الخياطة. المهم قناة متنوعة، وهكذا نستفادوا مع بعضنا ونشوفوا كل ما هو جديد وكل ما هو أنيق، ونبقاو على تواصل. voilà، شوفوا هذا هنا أسعار الذهب. نشوفوا أسعار بيع الذهب مع بداية العام الجديد نسير 2026. كما راكم تشوفوا الذهب المحلي ال local 18 carats راهو يبدا من 2,860 ملايين حتى 2,940 ملايين. اما ال local l'importation راهو يبدا من 3 ملايين و100 حتى 3 ملايين و300. اما اللي حابين يبيعوا الذهب تاعهم ال cassé، شوفوا راهو يتباع بالعيارات، 16 carats، 17 carats، 18 حتى 24. وهذه هي الاسعار بيع الذهب ال cassé في الجزائر. Voilà، هذا اللافتات يبينوا لكم اسعار الذهب ويبينوا ثاني اسعار بيع الذهب، يعني ال cassé وثاني البيع الذهب الجديد. هنا هذا الفيديو نكملوه بالموديلات هادو، الماركات العالمية، التصاميم الفخمة العصرية الأنيقة مع الأسعار تاعهم. نقول لكم كملوا الفيديو للأخير، أكيد راح يفيدكم، ولأنه أي وحدة مهتمة بالذهب أكيد راح يفيدك، لأنه فيه موديلات وفيه الأسعار تاعهم. نقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات اخرى مع حوايج اخرين، وما تنسونيش like للفيديو، اشتراك في القناة. دمتم في امان الله، سلام.